الله تكونوا منيح. okay اليوم قبل ما نبلش كل شيء ما تنسوا تعملوا like، share، subscribe، وخلينا نقول لكم شو الفيديو. okay، فكرة الفيديو هي عنا هون اوراق بقلبهم احرف، وهالاحرف يعني لازم نعمل معهم اغنية. يعني مثلا ثواني مش اكثر، يعني نحن رح نعدهم. ايه ليكو guys، مثلا بيطلع لنا حرف الباء. انا بدي اعدلها لسيلين للعشرة، وهي بدها تغني غنية بحرف الباء. فبدي اقول لكم اعملوا like، share، subscribe، ويلا نبلش. رح ناخذ الاوراق. يلا حجر ورقة مقص. okay حجر حجر ورقة مقص. حجر حجر ورقة مقص. عم يلا ضل. لا انت عملتي ورقة، انا حجر، انت ربحتي. ايه حجر ورقة. ايه يعني انا بدي نقي. ايه يلا جاهزين؟ كثير متحمسة. ما okay يلا عد. يعني انا بدي اعدلك، انت بدك تحضري بحرف ما. إيه؟ واحد، اثنين، بيكفي دوري وتلفي، حطي عقلاتك براسك. okay بدي اقول لكم شيء، انه نيال الاطرش، بس it's okay عادي، يعني تحملوا صوتنا اليوم عادي. يلا معكم حق، صوتنا بيعرف يعني. بعرف ليش حسيت انه انا اخسر، لانه انا بتعرفي حظي قديش حلو، مع انه انا بعرف اغاني، بس هلا بس بدي اقول لكم شغله، انا بعرف اغاني بس هلا بس لانه هيك بتوتر ف انا هيك والله، انا هيك ساعة الله اكيد هينة. يلا شو يا سمسم قلت لك اهو قبل ما 1 point 1 point. okay okay معلش خمسة كتير. okay تفتح. قلبي يا قلبي روقي بعدني ما عديت. اتركني يا قلبي. هيدي انا وياك انا وياك لا على الحلوة وعلى المرة وإذا مني خلص بكفي بكفي. guys هي الأطرش على صوتنا، بس it's okay عادي. يلا دوري. كان دور مين؟ دور الست. يلا انا كمان رح لا okay يلا تحية خلص. و هيني ما بدها. طب يلا عد العشر. وينك عم بتنادي، وينك عم بتنادي، قوم تحدد. رح نتعادل مش guys لهلا كلنا عرفناهم. يلا يلا دوري قبل ما يقولوا حتى واحد دغري دغري بنقولها. با خلينا عندك للعشرة. واحد، اثنين، ثلاث، با، أربعة. يا شكله واحد عارفها. بابا جاب لي كلبي حبيته من قلبي، بيهز اللي بدايه وبيقعد على جنبي، بيعوي عو عو بيعو بيعو. ما بعرفها. عو عو. هلا رجعنا الفيديو طلع على okay يلا. هلا okay. واحد، اثنين، ثلاثة، را، أربعة، رم، خمسة، رم، ستة، بري، سبعة، ثمانية، تسعة، 10. بتعرفي شي انت؟ okay هلا يعني مين؟ يعني انا هلا ربحانة. okay okay شوفي يمكن هلا تخسري. صحيح. ح واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، حزازير فزازير، واللي بيربح هو كبير. هيدا ما بعرفها. ايه بس ما بعرف، بس انه لازم يكون غنية. ايه غنية يعني شو؟ لعبة؟ يلا يعني انا هلا ربحانة yes، بس يمكن هلا رجعوا رجعت طلعت قد مين مرتين را. okay ارجع. ما عم تفتح، صغيرة. هيك عم تفتح. Anladın شليوك. ع. هاي ع. ع. ايه ع. ا. واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، عاصمتي هي لبنان. سبعة، ثمانية، تسعة، 10. إيه، ربحت. الله أكبر. جاهزين؟ عليكم. وين اسمعي؟ هو اساسا انا كتبت قصص وهي يلا كتبت افتحي. قصص. أنا خلص. okay هلا حقلها، انا متحمسة لاني okay. فلفل مع كاتشب. فلفل. فلفل. فلفل يعني مع كاتشب مع ملح مع سكر. خلي خمسة. لا، فلفلة وكاتشب وملح وسكر. Okay دوري. جبنة، جبنة ولبنة وخل وكاتشب. جبنة ولبنة، جبنة ولبنة باكلها عادي. وكاتشب. ما بعرف، انت رح تختاري. صراحة أنا ما بحب الفلفل. فلفل يعني فلفل. فلفل مش فلفل، فليفلة. فليفلة، المهم ما بحب الفلفلة. والكاتشب بتقبله يعني، مش ما بحبه، بتقبله. ما بعرف. 72؟ راح أعد للعشرة وأنت قرب. لا، 20. 20 يوم. 1، 2، خلص قررت، خلص خلص قررت. 4. قررت خلص. يلا شو؟ عقابك خلص. عقابي؟ يلا. Okay هنجمع العقاب هي. Okay انا عملت فيديو اكيد ما رح احط لك. Okay 30. ما بعرف، بحس انه حاسه سيرين كثير حلوه، ان كل فيديو هي بتربحني وهي ما بعرف كيف، بس ما بعرف، مع انه انا بحس بعرف اغاني اكثر منها، بس ما بعرف كيف هيك، ما بعرف. بالهنا. بالهنا ان شاء الله. بدي ما هيك شيء. انا بدي هيك. انتي رح تستفرغ شكل. خليني بعد. خدي طعميك اياهم انا؟ بس هيدا كان الفيديو لليوم. إذا حبيتوا ما تنسوا like، subscribe، comment، share، اشتراك. مثل ما شايفين شو كان شو متى شايفين؟ على فكرة، على فكرة ما بعرف، بس أنا حظي كتير حلو guys، عن جد. بس أنا بدي انتقم من سيرين وأعمل، لأنه كل هذا بتربحنا، وبدي شوف، بتشوفي يا سيرين شو حأعمل فيكي بالفيديو الجاي، بتشوفي.